إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنظن هذا هو لا ديرنيير فيديو اللي نديرو في البرودوي سكالير، يعني لا فان ديال لو كور ديالنا. إذا نهضروا على نكملوا شي شويه في لو كور. إذا نكملوا شي شويه في لو كور، غادي نهضروا على أول شيء، نهضروا على مثلث قائم الزاوية. ناخذ مثلث قائم الزاوية. تقريبا هادو المثلث. سمي هذا ا مثلا، انا بغيت ندير هذيك ا وندير هذيك بي وندير هذيك سي. كان ممكن ندير ا بي سي. هذا مثلث قائم الزاويه فاش في ا. اذا في ا. اذا اول حاجه غادي نهضروا عليها هي مبارهه فيثاغورس، كنعرفوها. تhéorème de Pythagore. إذا شنو عندي؟ هذا كيتسمى الوتر في المثلث. بي سي هو وتر في المثلث ا بي سي. إذا ليبوتينوس. إذا بي سي سي ان هيبوتينوس. إذا بي سي أس 2 وتر أس 2 كتساوي ماذا؟ ا بي أس 2 زائد ا سي أس 2. يعني شكون هما الأضلاع اللي كيكونوا الزاوية القائمة؟ هذا مثلث قائم الزاوية، سي ان تريونغل ريكتونغل أون ا. شنو هما الأضلاع اللي كتكون الزاوية القائمة؟ ها الزاويه القائمه كاين عندها الضلع ا بي وعندها الضلع ا سي. اذا ا بي اس 2 زائد ا سي اس 2 الضلعين، مجموع مربعي الضلعين اللذان يكونان الزاويه القائمه، المجموع ديالهم ا بي اس 2 زائد ا سي اس 2 كيساوي ليبوتينوس، كيساوي الوتر اس 2، كيساوي بي سي اس 2. هذه هي مباراه فيثاغورس. اذا اول حاجه نهضروا عليها هي. ثاني شيء كنهضروا على مباراه فيثاغورس الا كان مثلث قائم الزاويه. صافي، هاد لي غولاسيون كلهم نديرهم في حالة إلا كان مثلث قائم الزاوية. دابا غادي نهضروا على لي غولاسيون ميتريك. لي غولاسيون ميتريك فين كاينين؟ دون ان تريونغل خاصو يكون ريكتونغل. يعني هاد لي غولاسيون كنطبقوهم غير في مثلث قائم الزاوية. إذا كاينين عندي 4 ديال لي غولاسيون. إذا أول شيء ندير اش سي لو بروجيتي أورثوغونال دو ا سور بي سي، يعني الإسقاط العمودي ديال النقطة فين تعامد المثلث على ليبوتينوس. إذا هي ا نديرو الإسقاط العمودي ديالها. مثلا اش هو المسقط العمودي. صافي متفقين؟ إذا أول غولاسيون غادي نديروها، عندي ا بي المثلث القائم الزاوية في ا. إذا غادي نديرو ا بي مضروبة في ا سي كتساوي ا اش مضروبه في بي سي. حاولوا تحفظوا معايا شنو كنديروا. الضلعين اللي كيكونوا المثلث كيكونوا الزاويه القائمه اللي هما ا بي و ا سي. ا بي و ا سي شنو كيساوي؟ كيساوي الارتفاع ا اش مضروب في الوتر. وعقلوا معنا، كيساوي الارتفاع. خاصك تعقل عليه بهذه الطريقه هذه باش حتى بدلت لك السميت، درت لك او اف جي ما تبقاش مخربق. صافي ما تخربقش، تعرف كيفاش تجبد لي غولاسيون ميتريك. اذا الارتفاع في الوتر ا اش مضروبه في بي سي كتساوي ا بي مضروبه في ا سي. اذا ا بي مضروبه في ا سي كتساوي ماذا؟ كتساوي ا اش مضروبه في بي سي. اذا لا ديمونستراسيون ديالها، اذا ديما ندير لكم هكايا، ديما تاخذ لا ديمونستراسيون. صافي لا ديمونستراسيون كتب هذيك وكتب لنا تحت منها لا ديمونستراسيون. اذا هذه اول قاعده. إذا شنو هي لا ديمونستراسيون؟ نحاولوا نمسحوا هنا شنو هذه اش كيسميوها كيلكو زان كيسميوها القاعده ديال المساحه، تساوي المساحه. علاش؟ الا بغيتي تلقى المساحه ديال المثلث ا بي سي، شنو هي مساحه المثلث مساحه المثلث؟ هي القاعده في الارتفاع مقسومه على 2. القاعده في الارتفاع مقسومه على 2. ممكن تاخذ هذه القاعده بي سي مضروبه في الارتفاع، يعني ا اش مضروبه في بي سي مقسومه على 2. هذه القاعده ديال مساحه المثلث. كاين غادي يحسب لي مساحه المثلث هنا بطريقه اخرى. غادي يعتبر شكون هي القاعده. بحال هذا مستقيم وهذا عمودي عليه. ممكن تعتبر هذه القاعده وهذا هو الارتفاع. اوكي، ممكن تعتبر هذه القاعده وهذا ارتفاع. يعني قاعده في الارتفاع يعني ا بي مضروبه في ا سي مقسومه على 2. بما انها نفس المساحه، واش بان لكم بان هذه ممكن تاخذها ملي كيكون عندك مثلث داير بحال هكا ا بي سي؟ الا بغيتي تحسب المساحه تعتبر هذه القاعده، تعتبر هذا هو الارتفاع.
شنو خديتي؟ الضلعين اللي كيكونوا القائم الزاويه فيها اللي كيكونوا الزاويه القائمه. يعني هذه هي القاعده مثلا وهذا هو الارتفاع. اذا ا بي مضروبه في ا سي مقسوم على 2. اذا ا بي مضروبه في ا سي مقسوم على 2. الا عوجتي الا غير بدلتي البوزيسيون ديال المثلث ووقفتيه وديتي الحركه راه غادي تبان لك بان المساحه المثلث كذلك بلا ما نستعمل هذا الارتفاع اللي درت انا. مساحه المثلث هي الاضلاع ديالو هو ا بي في ا سي مقسوم على 2. اذا هذه مساحه المثلث لقيناها بجوج ديال لي فورمول، سوا كاين غادي يدير لها هكا كاين غادي يدير لها هكا بحال اوكي. اذا شنو عندي يعني الوغ بانهم كيمثلوا نفس المساحه. اذا ا اش مضروبه في بي سي مقسوم على 2 شنو كتساوي ا بي مضروبه في ا سي مقسوم على 2. نحيدو على 2 على 2 دو ا اش مضروبه في بي سي كتساوي ا بي مضروبه في ا سي. سي لا فورمule qu'on a ici. C'est la première relation métrique. C'est une démonstration très vite. ما فيهاش بزاف ديال المهارات. اذا كيسميوها تساوي المساحتين. هاد لا بروميير كيسميوها تساوي المساحتين. اذا نمسحوا على لا ديمونستراسيون. حاول تبقى تكتب لا ريلاسيون ميتريك وتحت منها دير لا ديمونستراسيون. لا ريلاسيون ميتريك وتحت منها دير لا ديمونستراسيون. دوزيام ريلاسيون ميتريك شنو عندي؟ عندي ا بي دابا الحساب ديال ضلع من هذوك الاضلع اللي كيمثلوا اللي كيكونوا الزاويه القائمه. نشوفوا ا بي عاد نشوفوا ا سي من بعد. اذا عندي ا بي اس 2 شنو كتساوي؟ بي اش مضروبه في بي سي. اذا ا بي اس 2 كتساوي بي اش مضروبه في بي سي. اذا انا كنعاونكم الطريقه كيفاش تحفظوهم. اذا ا بي اس 2 ما تنساوش اس 2 كتساوي بي اش في بي سي. اذا لا بغينا نبينوها ديمونستراسيون دائما ديمونستراسيون مهمه لا ديمونستراسيون. اذا هنا غنساعدكم شي شويه. غادي نحتاجو دو تريونغل سومبلابل. دو تريونغل غنكتبها هنا غادي نمسحها يعني حيت المهاره باش دير لا ديمونستراسيون خاصك تكون تعرف لي تريونغل سومبلابل. سي كوا دو تريونغل سومبلابل؟ نقولوها شفويا. دو تريونغل سومبلابل جوج مثلثات متشابهه قريتوها في الاعداديه هذه 9 كنظن. مثلثات متشابهه كيتسموا دي تريونغل ريماركابل ولا دي تريونغل سومبلابل. اذا دو تريونغل كتبوها هكا دو تريونغل semblables. Deux triangles sont semblables si et seulement si les angles d'un triangle, ou les angles نديرو هكايا deux triangles A B C et E F J sont semblables si seulement si les angles du triangle ABC sont quoi? Sont égaux. يعني متساويين sont égaux aux angles du triangle EFJ. هذه relation ديال لي triangles semblables. غتساعدني دابا هادشي امور غتساعدني في لا ديمونستراسيون. هذه اول شيء نقولها لك. دو تريونغل سومبلابل عندي مثلا واحد المثلثات A B C وعندي E F G. وقتاش يكونوا سومبلابل؟ الا كانوا الزوايا ديال هذا المثلث كيقيسوا الزوايا ديال هذا المثلث. مثلا شحال عنده من زاويه هذا المثلث؟ عنده 3. وهذا شحال عنده من زاويه؟ عنده 3. وحده كتساوي وحده، وحده كتساوي وحده، وحده كتساوي وحده. وحده غادي تكون كتساوي وحده، والثانيه غادي تكون كتساوي الثانيه، والثالثه تكون كتساوي الثالثه. اذا وقتاش يكونوا دو تريونغل سومبلابل؟ الا كانوا لي ميزور دي زونغل ديال واحد ديال لو بروميير تريونغل كيساويو لي زونغل ديال لو دوزيام تريونغل. اذا هذه معنيت الا قال لك بين لي ان دو تريونغل سون سومبلابل. اذا هذه اول شيء نقولها لكم. اذا حنا ولينا انا ذكرتكم شنو معنيت تريونغل سومبلابل. خذوا لانفورماسيون
ديال بوز كود لانفورماسيون ديال دو تريونغ سومبلابل كيتسماو دو تريونغ سومبلابل ولا كيتسماو دي تريونغ ريماركابل. ثاني شيء غادي نحتاجوها كذلك في لا ديمونستراسيون. الا كانوا عندي جوج ديال الزوايا، مثلا الا خديت هاد الزاويه هادي ناخذ المساحه، نحتاج المساحه بزاف. اذا هنا الا خديتي هاد الزاويه هادي مثلا كمثال وخديتي زاويه اخرى، كاينه الصعوبه شي شويه هنا عاونوني ما امكن وصافي، وخديتي زاويه اخرى كذلك كتلاحظ كل زاويه شنو عندها ضلعين، وكذلك هاد الزاويه واحد الزاويه اخرى عندها حتى هي ضلعين. نديرو بحال هكا، هذه زاويه وعندي زاويه اخرى كذلك، عندي زاويه اخرى حتى هي تكون عندها ضلعين، ولكن بحيث هاد الضلعين ديال هاد الزاويه الاولى والضلعين ديال الزاويه الثانيه واحد متعامد مع الاخر. كمثال ناخذ هذا هو الضلع الاولاني، ناخذ اصفر يبان لي اكثر، هذا هو الضلع الاولاني، ناخذ واحد متعامد معاه، ها هو هذا متعامد معاه، والضلع الثاني ديال الزاويه الاولى حتى هو ناخذ واحد متعامد معاه، ها هما متعامدين، هادو بجوج متعامدين، وهذا متعامد معاه. عرف بان هاد الزاويه اللي متكونه من هاد الابيض مع الابيض راه كتساوي هاد الزاويه هادي مع هادي راه متساويين. علاش متساويين؟ لان الضلعين ديال الزاويه الاولى متعامدين مع الضلعين ديال الزاويه الثانيه. هذه مهمه بزاف بزاف بزاف. هاد لا ريلاسيون تلقاوها في الفيزيك بزاف، تلقاوها في الميكانيك، صافي تلقاوها في الميكانيك، تعتمدوا عليها في الميكانيك بزاف، في الميكانيك ديال الفيزياء. اذا الا كانت عندك واحد الزاويه متكونه من ضلعين وزاويه اخرى متكونه من ضلعين، بحيث الاضلع ديال الزاويه الاولى متعامدين مع الاضلع ديال الزاويه الثانيه، عرف بان هاد الزاويتان متقايستان، عندهم نفس القياس. اذا هذه غادي نحتاجوها كذلك في لا ديمونستراسيون، صافي في لا ديمونستراسيون. اذا هنا شنو نقدروا نقولوا بالنسبه لدو تريونغ سومبلابل؟ دو تريونغ سومبلابل اللي قلنا قبيله يعني خاص يكون عندهم نفس الزوايا، متقايسين الزوايا بجوج. شنو ممكن تقول؟ ممكن انك المهم انا ندير هنا نزيد نصوبوا في المثلث كذلك. اذا هنا في لا ديمونستراسيون ديال ا بي اوكسيتان غادي نحاول ناخذ ا بي اش et A, B, C sont deux triangles semblables. إذا A, B, H. حاولوا تتبعوا معايا شي شويه، كاينه الصعوبه ولكن خاصك تتبع. Et A, B, C sont des triangles semblables. خاصك تقول علاش. ها هو A, B, H. A, B, H. هذا هو A, B, H. A, B, H. هذا هو المثلث الاولاني. والمثلث الثاني هو A, B, C كامل. المثلث A, B, C كامل. دو تريونغل سومبلابل. إذا نشوفوا هاد لي دو تريونغل سومبلابل. إذا شنو عندي في لي دو تريونغل سومبلابل؟ خاصهم يكون عندهم نفس لي زونغل. إذا أول شيء نشوفوا زاوية. هاد المثلث A, B, H عنده هاد الزاوية هادي. صافي عقلوا عليها. الزاوية شحال كتساوي هاد الزاوية؟ 90 درجة. وشوف المثلث A, B, C. A, B, C. شنو هي الزاوية اللي عنده فيها 90 درجة؟ هي هادي. إذا أول زاوية كاينة هي هادي. كاينة هادي. أنا ندير على جوج شرطات هكا ديال A, B, H. كاينة مع هاد الزاوية هادي. تخي بيان. كاينة زاوية مشتركة مع A, B, H وهاد المثلث A, B, C. كاينة زاوية مشتركة هي هادي. هذه الزاوية المشتركة. بطبيعة الحال شنو هي الزاوية؟ اش كتلاحظ دابا؟ A, H, B كاينة في المثلث A, B, H متساوية مع الزاوية B, A, C اللي كاينة في المثلث الكبير اللي هو A, B, C. هاد الزاوية A, B, C كاينة في المثلث A, B, C وكاينة الزاوية A, B, H حتى هي في المثلث A, B, C. هما متساويين، هما أصلا متساويين، مرسومين نفس الزاوية مشتركة ما بين المثلثين بجوج. شكون اللي بقات؟ أين زاوية؟ بقات هادي، هاد الزاوية هادي مع أين زاوية؟ هاد الزاوية اللي درت لها بحال هكا مع الزاوية المتبقية في المثلث. هذه الزاوية اللي كاينة في المثلث الكبير A, B, C مع هاد الزاوية هادي. أوكي؟ مع هاد الزاوية هادي متقايسين. علاش هادو متقايسين؟ هادي متقايسة مع هاد المربع هاك، هاد الزاوية هادي B, A, C اللي قائم الزاوية مع الزاوية A, H, B اللي متقايسين حيت بجوجهم كيساوي 90 درجة. مزيان.
هاد الزاويه ا بي اش اللي كاينه في المثلث ا بي اش والزاويه ا بي سي اللي كاينه في المثلث ا بي سي اللي هي مشتركه ما بين المثلثين، حيت مشتركه هادشي علاش متقايسين، حيت نفس الزاويه. بقات هاد الزاويه مع هاد الزاويه علاش متقايسين؟ حيت علاش هذه القضيه ديال الاضلاع متعامدين. شو هاد الزاويه ا، هاد الزاويه سي ا سي بي، هاد الزاويه هادي ا سي بي، ها الاضلاع ديالها، ها الضلع الاولاني كي داير مع هاد الضلع الاولاني، الضلع ديالها شوفوا الاضلاع اللي كتكون من هاد الزاويه وهاد الزاويه هادي، هاد الضلع هذا مع هاد الضلع متعامدين، باقي لي هاد الضلع مع هاد الضلع متعامدين. اذا راه هو كيفاش دايرين غادي يكونوا متقايسين، حيت الضلعين ديالها بجوج متعامدين بجوج مع الاضلاع ديال هاد الزاويه هادي اللي درت لها جوج شرطات، وبالتالي فهما متقايستان هاد الزاويتين. اذا بينت بان جميع الزوايا ديال المثلث الاولاني الصغير متقايسه مع الزاويه ديال المثلث الكبير. اذا واش سومبلابل ولا ماشي سومبلابل؟ راه يسون سومبلابل. اذا ما كانوا سومبلابل اذا ممكن انك تقول بان هناك تناسب مثلثين متشابهان. دابا اتفقنا بانهم متشابهين. اذا كان المثلث، هذه قاعده كذلك، اذا كان المثلثات متشابهين فان الاضلاع ديالها كتكون متناسبه. ما معنى متناسبه؟ نشوف ناخذ هاد الزاويه هادي، هاد الزاويه شنو ناخذ مثلا ناخذ زاويه، ناخذ هاد الزاويه نيت عندها ا بي، شنو عندها كذلك عندها بي اش صافي. اذا نقدروا نقولوا هنا ا بي، الوغ هنا الوغ نحدو سومبلابل، الوغ ا بي مقسوم على بي اش، ا بي مقسوم على بي اش شنو كتساوي؟ دابا ندوز هاد الزاويه نيت، هاد الزاويه دائما نخدم غير بهاد الزاويات، ا بي بي اش في المثلث ا بي اش شنو كتساوي؟ كيساوي، دابا نهضر على المثلث الكبير نفس الزاويه، كيساوي شنو؟ ا بي على ماذا؟ على بي سي، المثلث الكبير. ولكن بلاتي خاصني باش ما نتلفش، بلاتي هنا ا بي خاصكم تكونسونطراو معايا وتعاونوني. ا بي هاد المثلث هذا المثال، هاد الضلع ا بي مقسوم على بي اش شنو كيساوي؟ اش كيمثل ا بي؟ باش بديت ا بي اش كيمثل في المثلث الصغير؟ هذا المثلث الصغير كيمثل الوتر ياك؟ خاصني حتى انا نفس الشيء. دابا الا دزت المثلث الكبير يا ربي تكونوا كتفهموني هنا، ما عرفتش واش كتفهموني ولا لا. اذا ا بي اش ناخذ هاد الزاويه هاد الزاويه شنو الاضلاع اللي كيكونوها؟ ا بي و بي اش صافي. يلاه خديت ا بي و بي اش. اذا بديت ب ا بي على بي اش، ولا نديرو بي اش على ا بي بحال خاصني نحترم الترتيب. اذا انا درت ا بي على بي اش كيمثل ا بي، كيمثل الوتر في هذا المثلث الصغير، و بي اش هو الضلع الاخر اللي كيكون هاد الزاويه هادي. سي بيان تساوي نفس هاد الزاويه هادي غادي ناخذها ولكن في المثلث اللي هو سومبلابل معاه اللي هو ا بي سي. صافي متفقين؟ هاد الزاويه نيت شكون هما الاضلاع اللي كيمثلوها؟ بي سي و ا بي نيت. اذا شنو كتساوي؟ كذلك باش بديت قبيله بديت بالوتر، المثلث ا بي سي شكون هو الوتر؟ واش ا بي ولا بي سي؟ بي سي. اذا غادي نديرو بي سي مقسومه على ا بي الضلع اللي كيكونها. هذا هو التناسب اللي عندي. صافي نتمنى تكونوا فهمتوني. دوكوا جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين ا بي في ا بي سي، ا بي على بويسونس 2 اللي كتساوي بي اش فوا بي سي، بي اش فوا بي سي هي لا ريلاسيون اللي عندنا هنا. اوكي جيسبر تكونوا فهمتوني. اذا سي لا ديمونستراسيون، سي لا ديمونستراسيون اون في بوز ونفكروا شي شويه، حاولوا ديروها راسكم، صعيبه ديرها هذه بوحدك، الهندسه ديما صعيبه. وسورتو هاد لا ديمونستراسيون اون يوتيليزون لي تريونغل سومبلابل وهاد لي رابور كاينه صعوبه شي شويه، كاينه صعوبه. اذا نمسح لا ديمونستراسيون هنا، اذا فوالا ديمونستراسيون تري فورت، هاد لا ديمونستراسيون مهمه بزاف. تروازيامون مسح الجدول حتى الجدول يكون مزيان ما مكتوبش فيه بزاف. إذا مثلا A toujours B C la projection orthogonale فوالا. إذا هاد المرة غادي تكون عندي A C أس 2 اش كتساوي سي اش في سي بي. A C أس 2 اللي كتساوي سي اش
مضروبة في السي بي. فوالا نفس لا ديمونستراسيون. ا سي بسي 2 كتساوي كوا سي اش فوا سي بي. دابا غادي ناخذ هاد المثلث. كذلك هاد المثلث اون كوا ديمونستراسيون توجور. اون ا اش سي اي المثلث الكبير ا بي سي sont des triangles semblables. باينه هاد الزاويه مع هاد الزاويه. هادي زاويه مشتركه، زاويه كاينه في ا سي اش وكاينه في ا سي بي. ياك بقات لنا هاد الزاويه هادي مع الزاويه المتبقيه اللي هي هادي. صافي سالي. غنخدم بهاد الزاويه المشتركه. غناخد هاد الزاويه المشتركه في المثلث الصغير هي ا سي مقسم على اش سي. ا سي دو ا سي ناخد الوتر. نبدا بالوتر. اذا ا سي حيت هاد الزاويه في المثلث الصغير شكون ما الاضلاع اللي كيكونوا ا سي و اش سي. ا سي مقسم على اش سي كتساوي. بديت بالوتر شي لاحظتوا بديت بالوتر مقسم على الضلع المحادي. هذا الضلع المحادي وهذا الوتر. دابا في المثلث الكبير شكون ما الاضلاع اللي كيكونوا بي سي و ا سي. غنبدا بالوتر دائما بي سي. فوالا سي بي سي. اذا ايكال بي سي على الضلع اللي كيكون الاخر اللي هو ا سي دو ا سي في ا سي سي ا سي على بويسونس 2 كتساوي اش سي فوا بي سي. تري بيان. اذا هادشي اللي عندنا تما كانت تري فيت نستعملوا نفس لا ديمونستراسيون هادو جوج ثلاثه عملوا نفس لا ديمونستراسيون اون اوتيليزون لي تريونغل سومبلابل وهاد لي رابور ليغاليتي دي رابور. اوكي هاد سومبلابل هي اللي كتعطيني لي رابور. اوكي اذا فوالا نمسحو هنا. نمسحو كذلك فيت في. حاولوا تفهموا هاد لا ديمونستراسيون راه مهمه بزاف وتا هي كتحط في لي كونكور. بعض المرات هاد لي ديمونستراسيون تقول لك دو تريونغل سومبلابل. سي كوا بعدا دو تريونغل سومبلابل ياك اول شيء وتقول لك كو بوتون ديدوير شنو ممكن نستنتجو. هما هاد لي رابور اللي كيكونوا هنا كتاخذ كل زاويه. مثلا كان ممكن ناخذ هاد الزاويه هادي. شوف هاد الزاويه دي منين متكونه من ا سي نيت و ا اش. اذا ممكن ندير ا سي مقسوم على ا اش اللي كتساوي كوا. ناخذ دابا المثلث الاخر المثلث الكبير ا سي و ا اش. شنو خدينا هاد الزاويه دي عندها ا سي وعندها ا اش. بديت بالوتر هو الاولاني. تري بيان. دابا ناخذ هاد الزاويه عندها ا بي و ا سي. نبدا بالوتر ا بي و بي سي. نبدا بالوتر اللي هو بي سي. وي بي سي على ماذا؟ على ا بي. شنو حصلت؟ ا سي في ا بي كتساوي ا اش بي سي. هاهي ا سي في ا بي كتساوي ا اش بي سي. جداء الطرفين كيساوي جداء الوسطين. هو لا غولاسيون الاولانيه. شو كيجبد لنا لا غولاسيون الاولانيه؟ شي كيتجبد لنا لا غولاسيون الاولى بلا لا ديمونستراسيون ديال لي سيرفاس. هاي اي اوتر ديمونستراسيون. ا سي في ا بي. ا سي ا بي الجمع التبادلي كيساوي ا اش بي سي. ا اش بي سي. شي هي اي اوتر ديمونستراسيون. شي واش تعرفوا الى تري فورت ولا لا؟ واش مهم هاد سومبلابل وهاد لي غولاسيون هاد لي رابور مهمين بزاف. اوكي مهمين بزاف. اذا فوالا سيتي لا troisième relation métrique. اوكي درنا relation de Pythagore. هادي باقي لنا الارتفاع لا كاتريام. درنا لا كاتريام فيت في. مثلا وهذا ا بي سي تقريبا عمودي. وناخذ ا اش. هي المسقط العمودي. ناخذ المثلثات اللي سومبلابل هنا ناخذهم هما شكون؟ ناخذهم المثلثات الصغيرين ا اش سي ا بي اش. اون ديمونستراسيون. اون ا بي اش et AHC sont des triangles semblables.
شنو بغينا نبينو بعدا؟ بغينا نبينو دابا العلاقة الارتفاع هادي ا اش شحال كتساوي؟ اون ا اش أس 2 ا اش أس 2 كتساوي اش سي في اش بي اش سي فوا اش بي صافي اش سي فوا اش بي. اذا فوالا اذا نحاولو نبينو هذيك. اذا عندي لي دو تريونغل، ناخذ هاد التريونغل الاولاني، ناخذ التريونغل هذا وناخذ التريونغل هذا. سون دو تريونغل سومبلابل، وي سومبلابل. كاينه المثلث، هذا المثلث هذا عنده هاد الزاويه هادي، ومثلث ا بي اش عنده هاد الزاويه هادي. بجوجهم قائمين الزاويه قائمين، بجوجهم كيساوي 90 90 متساويين، باينين انهم متساويين. اوكي. ناخذ هنا زاويه، نستعمل القضيه ديال المتعامدان، ناخذ هاد الزاويه هادي. شكون هي اللي متساويه معاه في المثلث الاخر الصغير؟ شكون اللي متساويه معاه؟ هادي عندها الضلع هذا متعامد مع هذا في المثلث الاخر، وعندها هذا الضلع متعامد مع هذا. اذا هي هذه اللي متساويه معاه. بطبيعة الحال شنو اللي بقات هذه كذلك، بقات هذه غتكون متساوية مع هذه. علاش؟ حيت عندها هذا الضلع متعامد مع هذا، وهذا الضلع كذلك نفس الشيء متعامد مع هذا. خاص شي هذيك القضية ديال متعامدين جوج متعامدين مع جوج متعامدين، كنحصل على زاوية متساوية مهمة بزاف، تكونسونطرا فيها بزاف. عاود الفيديو بليزيور فوا في هذيك البارتي. إذا لقيت بأنهم الزوايا متقايسين، وبالتالي A H C مع A B H سون سومبلابل، سون دو تريونغل سومبلابل. ألوغ فوا شنو نقدر ندير؟ ناخذ هنا زاوية، ناخذ هاد الزاوية هادي، ناخذ هاد الزاوية مع هاد الزاوية هادي، هاد الزاوية مع هاد الزاوية. إذا ناخذ هاد الزاوية هادي، شكون اللي كيكونوا؟ هذا مع هذا، يعني الوتر اللي هو A C. ما ناخذش هاد الزاوية ما تنفعنيش، ناخذ الحقيقة ناخذ شكون؟ ناخذ هاد الزاوية القائمة، ناخذ هاد الزاوية القائمة مع الزاوية القائمة ممكن. إذا ناخذ هاد الزاوية هادي، نديرو اش سي، هاد الزاوية القائمة الأولانية في المثلث الأولاني، اش سي مقسوم على ا اش. إذا اش سي مقسوم على ا اش، ندير هاد الزاوية هادي، اش سي مقسوم على ا اش، ها هي اش سي مقسوم على ا اش، اش أولا اش بحال بحال، اش سي مقسوم على ا اش اللي كتساوي ا اش سيت فوا ا اش مقسوم على بي اش. اوكي. اذا ا اش مقسومه على بي اش، فوالا. اذا كتساوي ا اش مقسومه على بي اش. خدينا هاد الزاويه اللي خدمنا الزاويه القائمه. اذا اش سي مقسومه على ا اش. حاولوا تنفعوني. باش بديت ب اش سي. اش سي هو الضلع المشترك لهاد الزاويه اللي فيها جوج خطوط، مقسومه على ا اش. ا اش هو الضلع المشترك ديال هاد الزاويه هادي. صافي متفقين؟ كتساوي هاد الزاويه هادي اللي سومبلابل معها، اللي القدها، هاد الزاويه اللي كتنتمي للمثلث الاخر. غنبدا بهاد الزاويه دائما. الضلع المشترك، شكون هما الاضلاع اللي كيكونوا؟ هذا وهذا. ناخذ الضلع المشترك، الضلع اللي قبيله باش بديت، كنتمنى تكونوا فاهمين اش كندير. هاد الزاويه هادي اللي هي 90 درجه عندها جوج ديال الاضلاع، كاين هاد الضلع هذا وكاين هاد الضلع. درت اش سي. شنو كيساوي اش سي؟ هو الضلع المشترك هو الضلع ديال هاد الزاويه اللي فيها جوج خطوط. باش نحترم نفس الترتيب هنا، مقسوم على هاد الضلع هذا ديال الزاويه هادي اللي فيها الشرطه دايره بحال هكا. صافي سير كتساوي اللي هو ا اش كيساوي دابا هاد الزاويه هادي 90 ديال المثلث الاخر، عندها جوج اضلاع، عندها هذا وعندها هذا. بإناضية غادي يبدا هذا على هذا. غنبدا بهذا الضلع اللي كاين اللي مشترك مع هذا اللي هو شكون؟ هو ا اش مقسوم على الضلع ديال هذا اللي هو شكون؟ بي اش. الو سي بيان. دابا فهمتوني علاش خديت هاد النسب. اذا اش سي في ا بي ا ولا ا اش سي ا اش على سونس 2 اللي كتساوي اش سي في بي اش. هي العلاقه اللي عندي. خاصكم غير تحترموا الترتيب ملي تكون كدير لي رابور، سينو ما درتيش لي رابور مزيان ما يجيكش جداء وسطين جداء طرفين، ما يعطيكش العلاقه اللي خاصك تحترم لي رابور ملي تكون كتصاوب لي رابور.
اذا فوالا سي سون لي ريلاسيون ميتريك احنا حاولنا صاوبناهم، يعني صاوبنا هادو كلهم فين كيكونوا كنهضروا عليهم الا كان عندنا مثلث قائم الزاويه، مثلث قائم الزاويه. اذا مسح هنا مسح دير بوز مسح. اذا نكتبوا لا ديمونستراسيون سي تري امبورطون، مهمه بزاف. اذا فوالا هاد لي ريلاسيون فين كيكونوا قلنا كيكونوا غير في ان تريونغل اللي هو ريكتونغل مثلث قائم الزاويه. دابا غادي نهضروا على دوطخ ريلاسيون ما كيكونوش في مثلث قائم الزاويه، كيكونوا في اي مثلث كيف ما بغى يكون مثلث، هادو تري فور. اذا اول حاجه غادي نهضروا عليها تيوريم ديال الكاشي افيك اس صافي. كيكونوا فاش كيكونوا في مثلث كيفما كان هاد المثلث هذا، مثلا ا بي سي، مثلث كيلكونغ كيفما كان عنده زاويه ا زاويه بي زاويه سي. هاد المسافه نخليوها ا بي نخليوها ا سي ونخليوها بي سي. اوكي الا بغيت نحسب بي سي، الا بغيت بي سي وسي 2 بي سي وسي 2 شنو كيساوي؟ الا بغيتي مثلا بي سي وسي 2 شكون هي الزاويه المقابله لها؟ هي هذيك. اذا بي سي وسي 2 شنو كتساوي؟ بي سي وسي 2 كتساوي ا بي وسي 2 زائد ا سي وسي 2 ناقص جوج ا بي سكانير ا سي. علما ان ا بي سكانير ا سي هي المسافه ا بي في المسافه ا سي في كوسينوس الزاويه محصوره ما بيناتهم، كوسينوس الزاويه ا. كنعرفوا نحسبوا الا بغينا نحسبوا هاد الجداء السلام. اذا هذه هي مبرهنات الكاشي. الا بغيتي ا بي وسي 2 بغيتي ا بي وسي 2 اذا نبداو باش اذا هي سي ا وسي 2 زائد سي بي وسي 2 ناقص جوج سي ا سكالير سي بي. سي ا سكالير سي بي. اذا شنو هي سي ا سكالير سي بي؟ سي ا سكالير سي بي هي المسافه سي ا في المسافه سي بي في كوسينوس الزاويه المحصوره ما بيناتهم اللي هي الزاويه سي. ولا بغينا ا سي هاد المره ا سي وسي 2 ا سي وسي 2 اذا هي بي سي وسي 2 زائد بي ا وسي 2 ناقص جوج دائما بي سي سكالير بي ا. فوالا هذه مبرهنات الكاشي تري يعني خاصك تعقل عليها، تري فاسيل كتبان لي انا. كتكون في اي مثلث تريونغل كيلكونغ تريونغل كي داير كيلكونغ يعني كيفما كان، ماشي ضروري يكون قائم الزاويه. دابا نهضروا على لا غولاسيون دو لا ميديان. لا غولاسيون de la médiane. Relation de la médiane. Un triangle quelconque, ديما هذه triangle quelconque. يعني مثلا عندي هذا المثلث هذا كمثال A B C، عندنا شاك triangle عنده 3 médianes. المنتصف ديال مثلا ديال B C هذا سي لا première médiane. المنتصف ديال A C لا deuxième médiane. المنتصف ديال A B لا troisième médiane. شنو ان médiane؟ médiane متوسط في المثلث. Qui le sommet, c'est une droite passant par le sommet et le milieu du segment opposé. يعني منتصف الضلع المقابل. يعني كيدوز من السومي مثلا ناخذ A كيدوز من المنتصف بطبيعة الحال. هذا سي ان ميديان en posant I par exemple I هو المنتصف ديال بي سي. صافي. شحال هي المسافة AI؟ شحال هي المسافة A؟ بغيت نحسب المسافة AI. صافي. اذا كاينه غولاسيون كتقول لي لا ميديان شنو كتقول لي؟ شنو اللي نداز من ا. اذا ممكن تقول ا بي اس 2 زائد ا سي اس 2 ا بي اس 2 زائد ا سي اس 2 شنو كتساوي؟ شوف نداز من ا هاد لا ميديان داز من ا لا ميديان كيدوز من راس ا. اذا نبدا من ا بي اس 2 زائد ا سي اس 2 شنو كتساوي؟ جوج مرات ا اي اس 2 جوج مرات ا اي اس 2 زائد غادي غير بي سي دابا تا هو يبان فهاد لا غولاسيون زائد واحد على جوج المقابل ديال ا اللي هو الضلع المقابل ديال ا اللي هو بي سي. واحد على جوج بي سي أس 2 سي لا غولاسيون دو لا ميديان. مثلا نكون كمثال الا خدينا هاد لا ميديان كيدوز من السي والمنتصف ديال المقابل مثلا هذا هو جي منين دايز من السي. اذا نبدا من السي سي ا اس 2 زائد سي بي اس 2 كيساوي جوج مرات سي جي اس 2 زائد ان دومي ا بي اس 2
جيسبيغ تكونوا فهمتوا. كذلك ممكن تصاوبوا لا تخوازيام ميديان لا ميم شوز، تعقلي على الترتيب، تعقلي على لا فورمول كيفاش كتكتب. اذا سيتي ان فيديو تري امبورطون، اذا فيه بزاف ديال الحاجات، فيه فيثاغور، فيه لي ريلاسيون ميتريك، لا تhéorème ولا لو تhéorème d'Arkashi ولا ريلاسيون de la médiane dans un triangle quelconque. هادو كيكونوا في ان triangle quelconque، لي زوطر كيكونوا في ان triangle اوبليغاتوارمون ما يكون ريكتونغل، ما يكون قائم الزاويه في واحد لو بوين. اوكي، اذا ça sera la dernière vidéo concernant le produit scalaire. Donc bonne chance à refaire tout ça, bonne chance.